بسم الله الرحمن الرحيم. أبائي إخواني أبناء الحضور، الله يمسيكم بالخير. اليوم الثاني لفاتحة الشهيد حسام الحداد، الشهيد علي عباس زارني لتقديم واجب العزاء، مع أني أعرف الولد، وكان بمعيته الشهيد علي نعمة. علي عباس كان في نفس الصف مع حسام، وجدا كان أكثر من إخوان ومتأثر في حسام. قال لي كلمتين وأنا ما خذيت هذا البيتين من الشعر، قال لي ما خذيت من هذا الكلام، يعني قلت يمكن العاطفة عندنا وفقد أخو له. قال حب ووفا وما نفترق للموت يا حسام، حب ووفا وما نفترق للموت يا حسام، اثنين نشترك في المحنة والأحلام. لا نعرف عن الشهيد علي عباس وحتى مع حسام انهم كانوا يحبوننا ويصيرون في المستقبل حقا قطة عمل لهم، حقا نجاح لهم انهم يصيرون مهندسين طيارين، والحمد لله الان هم صاروا مع مرتبة الشهيد. الشهيد علي عباس لبى الصلاة فلبته الصلاة، ولك في هالعمر توجه لله سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى يجتبيه ويصطفيه. هذه الآية دائما أكررها في كل كلامي عن ثلاثة أشخاص، عن حسام الحداد، عن الشهيد علي عباس، وعن الشهيد علي نعمة. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم زدناهم هدى. هذا البيت اللي قال علي عباس رحمة الله عليه أنا ما خذيته يعني بالجدية، قلت يمكن عنده حماس حق فقد رفيجة أو أخوه أو توأمة تظل ضليلة. لكن عقب 40 يوم استشهد علي نعمة على نفس الطريقة، كان يوم الجمعة. وعقب 40 يوم من استشهاد علي نعمة استشهد علي عباس، بعد كان يوم الجمعة، ويا سبحان الله كله بالنص، يعني حسام 8:30، علي نعمة 10:30، وعلي عباس 12:30، كأنهم يقرؤون المستقبل وكأنهم يقولون احنا يا نعيش مع بعض أو نحن نروح مع بعض إلى الجنان. فهنيئا لك بالشهيد، هذا الرتبة اللي الله حباك بها أن تكون أب لشهيد الصلاة. قبل أن نبتدي بالقصيدة، عندي قصيدة بس قبل لا أبتدي أحب أهدي أب الشهيد الغالي هذا الدعوة. صلوا على محمد وآل محمد. صلي وسلم على سورة الفاتحة يا روح الشهيد الغالي الشهيد الصلاة. شكرا.
السلام عليكم. هم نتقدم شوي قدام عشان اللي جاي مصر في مجال محمد رحمه الله من بيت الأرقام والرقام وتقدم إلى الأمام في مجال حيلة مرة واحدة. صلوا على محمد وآل محمد. بدرين ظلوا في العمر أغلى حبيبين وظلوا حبايب للحشر جمعهم البين. البين يفرق عدته ما بين الأحباب، لكن في هالمرة الأجل جمع الغياب. حسام وعلي، حسام وعلي في جنة الباري هالأصحاب، والموت في سابع سمه لم ضيف للبدرين حبوفة. هذا البيت ما تحل حبوفة ما نفترق للموت يا حسام، اثنين نشترك في المحنة والأحلام، نصبر على هذا البلاء والنصر قدام، وعند الله ميزان العدل يا قرة العين انت وانا وكل من فده دين للتقدم، وكل من فده تراب الوطن بالروح والدم، انصار للمهدي عسى ما يقرب الهم، ارواحنا لترابه في الوحامي الدين، سجل اسمنا يا قدر بكتاب ليثاق، وشمس الوفا تشرق علينا وناخذ الثاب. قلبك وقلبي ويا هالاحرار احرار، قم وتقمقم قومة الفرسان، يا علي يا سيف الوفاء يحمي البحرين، يا علي يا سيف الوفاء يحمي البحرين. شكرا.